السلام عليكم خوتي وخواتاتي، ومرحبا بكم معايا من جديد في القناة. وقبل ما نبدأ الفيديو بغيت نقول لكم عيدكم مبارك سعيد وكل عام وأنتم بخير، والله يجعل أيامكم كلها أعياد. وكنقول لكم سمحوا لي على هذا المنظر هذا وعلى هذه الصورة هذه اللي في الفيديو. اليوم ان شاء الله بغيت نهضر معكم على تجربتي مع آلة الغسيل ولا الماكينه ديال الماعن، وبغيت نوضح معكم شي امور اللي هي دايره في الفيسبوك، ولا يعني بعض الناس تيبقاو يقولوها انها ما كتنفعش الماكينه، ما غير لائقه، كتضيع الماء، ما كتخرجش الماعن، كتخسر الماعن. يعني هذه امور اللي كنسمعها انا بزاف في الفيسبوك وفي مواقع التواصل الاجتماعي. بغيت نعاود لكم على تجربتي معها، يعني في رمضان وفي يعني في الايام العاديه غير رمضان. في هذا الفيديو هذا نتمنى هذا الفيديو هذا ينفعكم ويفيدكم، وكذلك بغيت نعطيكم حتى بعض النصائح اللي باش تخليو الماكينه ديالكم تبقى نقيه. اول حاجه البنات انا بغيت نشير ليها هو هذا الفلتر هذا، دائما انه يبقى يتنقى، يعني ماشي تقريبا يوميا ولا كل استعمال، ولكن كل جوج المرات ثلاثه نبقاو نحاولوا نراقبوه ونشوفوا هذا الفلتر، حيت كيبقى فيه داك الوسخ اللي تيكون في الطباسر وفي الكيسان، يعني تينزل ليه. الا بقى راه غادي يخنق لينا لا ماشين ديالنا، ومن الاحسن اننا ننظفوه يعني كل جوج استعمالات حتى ثلاثه. هادو حتى هما راهم كيتنقاو، حتى هما مره يعني اننا نقيوهم، تنحيد منهم يعني الكالكير كيف كتشوفوا معايا هنا كيكون حاصل فيهم الكالكير ديال الماء. فنحاولوا ان احنا نقيوهم يعني مره نحيدوهم ونقيهم، راهم كيتحيدوا. تاني حاجه اللي هي مهمه البنات، يعني الملحه ضروري ما نستعملوا الملحه. يعني لا ماشين هنا راح بقى عندي، ولكن غادي نزيد، كنحاول انا نزيد كل استعمال ونعمروا عليها بالماء ونديروا الملحه راه مهمه البنات، ما كتخليش لا ماشين ديالنا انها تقدم ولا تخسر. ضروري منها يعني مستحيل اننا ما نخدموش بها، ما نديروهاش، لانها غادي تقدر تخسر لينا الملحه. بطبيعه الحال يعني هاد الفرفاره راه عندها حتى الفرفاره هنايا الفوق، حتى هي نحاولوا مره اننا نحيدوها، راه كيكون داكشي غير فيلتاج يعني دغيا تيحيد ونقيوها. تاني حاجه البنات، يعني هنا عندي هنا فين كيدار هذوك اللي كابسولي ولا هذوك الطبيلات اللي كيداروا يعني ديال الصابون، يعني راهم كاينين انواع. انا عندي تقريبا جوج الانواع. كاين هذا النوع، كاين هذا النوع هذا اللي تيكون مغلف بهذا البلاستيك، يعني هذا ما تحيدوش عليه هذا البلاستيك، راه اون فوا تيقيسوا الماء تيذوب. وكاين نوع اخر اللي تيكون مغلف، انا غادي نوري لكم. يعني هذا هو النوع الثاني، هذا يعني ضروري ما نحيدوا ليه هاد الساشيه ديالو. انا هذه هي اللي كان نستعمل، الثمن ديالها هو باقي لاصق فيها. ثاني حاجه هنا فين كنديروا الملمع، يعني كيكون واحد الماء ملمع اللي نقدروا يعني الا ما بغيناش نستعملوه نقدروا نعوضوه بالخل، يعني الخل الابيض، ما نديروش الخل ديال التفاح ولا داك الخل ديال الطعام الاخر، نديروا الخل الابيض حتى هو راه تيخرج لينا. ولكن هذاك الملمع صراحه يعني كيخرج لك الكيسان تيبريو ناشفين، يعني ما فيهمش ولا قطره ديال الماء ولا دوك الدميعات اللي عارفين تيبقاو حاصلين هنا في الكيسان، خاصه ضروري نزيفوهم، ما تيكونوش نهائيا. انا كنستعمل هاد الملمع هذا، يعني مره فين كنستعمل صراحه الخل. مهم دائما خصنا نعمروا هاد البليصه هذه. فالبنات صدقوني لما تيخرجوا خصوصا الكيسان، يعني غادي تصدموا باش غتشوفوهم. يعني حنا كمغاربه يعني معروف علينا اننا كنشربوا اتاي، وكيبقى حاصل لينا يعني ديك الصفوريه ولا هذيك الصفوريه والحمريه كيبقاو حاصلين في الكيسان. فاي سيده مغربيه يعني مره كديرهم في واحد البانيو، كدير عليهم يعني جافيل باش انهم يحيد منهم. فهذه تهنى نهائيا من هذه العمليه هذه.
لانهم تيتنقاو. هنا ان شاء الله غادي ندير الملحه. قلت لكم هاد البلاصه، هاد الفيلتاج محلوله انا تنحل، يعني نحاولوا نزيدوا الملحه ونزيدوا حتى الماء. انا راه عندي هنايا الملحه، ولكن كل الاستعمال صراحه تنقلب وكنكونترولي وكنزيد. هنا راه باقا عامره عندي بالماء صافي وكنسد. دابا ان شاء الله غادي نبدا نستف معكم الماعن، وغادي نشوفوا اين هما اللي كيجراو في اين هما اللي كيدخلوا واين هما اللي ما كيدخلوش، وحتى بعض النصائح يعني وبعض الاخطاء انا اللي درتهم في الاول، يعني غادي نحاول نقولهم لكم باش حتى نتوما تفاداوهم. اولا غادي نبدا بالكيسان. بغيت غير نقول لكم على هاد يعني الكويسات اللي كنديروا فيهم التحليات وكنديروا فيهم الكريم كراميل، فحتى هما كيحيدوا داك الكريم كراميل عرفتو كيبقى لاصق لينا في الكيسان ولا في الجبابن، ف يعني تيحيد ما تيبقاش فيهم. ثاني حاجه يعني كنحاول نستف الكيسان هنايا في هاد الجهه هذه، دائما نحاولوا من الكبير للصغير. ثاني حاجه بغيت نقول لكم هو هاد الكيسان هادو اللي تيكونوا مزوقين ولا دايرين فيهم هاد الصباغه من الفوق، الا بغيتو تبقى فيهم الصباغه ما تخشيهمش في الماكينه، بغيتو تحيد منهم الصباغه يعني كيف درت انايا لهاد النوع هذا ديال الكيسان. فما عرفتش راهم معروفين في المغرب، فكانوا مزوقين هنايا، وصراحه بدات كتقشر بالاستعمال، بدات كتقشر، فكنت غادي نرميهم هاد الكيسان. فاش جيت ودرتهم في لافاسويليا يعني تحيدوا منهم ورجعوا الشكل ديالهم، يعني عندي في الالوان، في الاحمر، في الخضار، في هذا اللون. صراحه عجبني الحال بزاف. هادو لا هذا عجبني الديكور ديالهم بحال هكا، واخا انني درت واحد الكاس وتحيد منه تحيدات منه يعني الصباغه، فالاخرين ما غاديش نديرهم، غادي نخليهم على هذا الشكل هذا، يعني ما غاديش نغسلهم هنايا. ثاني حاجه هاد الكيسان اللي تيكونوا فيهم مصوره فيهم يعني ديال الدراري الصغار، هذا ديال بنتي، فانا درتو شوفي كيف ولا يعني طات منه الصباغه، فغادي نكمل نديرو حتى تحيد مره، لان ولا يعني مشوه، فغادي نكمل الساف ديال الكيسان. المهم هنا غنكمل التستاف ديال الكيسان. كيف قلت لكم انا راه تتهز لي الماء عندي والنهار كامل، يعني فطور دابا في رمضان فطور والغدا اللي كندير لولادي، وحتى الفطور ديال العشيه، يعني كتهز لي الماعن كاملين كنخدمها من ورا الفطور. الغد لي في الصباح كنلقى كلشي يعني ناشف، تنستفهم تنردهم لبلاصتهم، واي حاجه يعني توسخات ليا يعني تنحطها فيها، تيبقى لك البوطاجي يعني خاوي من الماعن، وحتى لافابو تيبقى خاوي. بغيت نقول لكم هنا الفراشط والمات يعني كتنقيهم كترجعهم حتى يلمعوا بداك الملمع اللي ولا الخل، يعني كترجعهم بصح حتى يلمعوا. هنا فاش نختاروا لما لا باتريج ديالنا ولا لا ماشين ديالنا، نحاولوا نختاروا هاد الشبكه التحتانيه تكون كبيره باش تهزلينا الماعن اكثر، العكس ديال الفوقانيه يعني كتكون هذيك كبيره والكيسان تيكونوا صغار فكتهز لينا بزاف. اما هذه الا كانت صغيره ولا ما كانتش عريضه يعني راه ما غاديش تهز لينا بزاف ديال الماعن. انا هنا تندير فيها بعض المرات حتى الكوكوط، حتى هي كتنقيها لي مزيان، والغطايه ديال الكوكوط يعني كتهزها ليا حيت عندي هاد الشبكه هذه عريضه. هنا فاش كملنا التستاف ديال الماعن غادي ندوزو للبروغرام اللي غادي نخدموا به، وكيكونوا بزاف ديال البروغرامات صراحه. هاد الاولاني هذا اللي تعلى فيه البوله، يعني الا كانوا الماعن مسخين وميدمين فيهم ليدان بزاف فنستعملوا هذا، يعني كانوا ناقصين شوي يعني نستعملوا هذا الثاني. الا كنا بغينا نشلو غير الكيسان ولا الماعن خفاف وداكشي فنستعملوا الثالث. وهذاك الرابع اللي مكتوب عليه 50 فهو اقتصادي، والاكثريه كنستعمل انا هذاك الاقتصادي. فديك البوطونه بي هذه هي باش كنبدلوا دائما البروغرام، وراه اين فوا يعني كنسدوها
اون فوا يعني كنسدوها صافي كتبارتي، خاصها غير تكون شاعله. اون فوا كنسدوها فهي كتبارتي بوحدها. المهم تاكدوا ان الماعن زاكين والشبكه يعني داخله مزيان، فصافي راه اون فوا كنسدوها راه. وهنا في الاخير يعني بغيت غير نقول لكم ان ما تضيعش الماء، وعندها واحد يعني كل بروغرام درتيه راه كتستعمل واحد المقدار ديال الماء. يعني كاين 12 لتر، كاين البروغرام اللي كيدير 14 لتر ديال الماء. يعني كل بروغرام وعنده المقدار ديال الماء. يعني عكس الا غسلناهم في لافابو فكنخليو الروبيني محلول وكتبقى تغسل، يعني كنقدروا نوصلوا حتى ل 50 لتر ديال الماء ولا اكثر، يعني على حسب الماعن. نتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم ما تنساوش تشجعوني بلايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.